أهلا بكم. اليوم قصتنا مقلقة جدا ومصادرنا كلها بتدور حول قضية جنائية وقعت في الدار البيضاء. القصة بتبدأ برجل بيغادر بيته الصبح رايح على شغله، يوم عادي جدا، لكنه ما رجع. بالليل عيلته بتتلقى مكالمة، الشرطة بتبلغهم إنه كان ضحية حادث دهس وسائق هرب. لكن الصدمة الحقيقية مش في الحادث نفسه، لأ، الصدمة في اللي كشفته التحقيقات بعدين. اليوم رح نتعمق في تفاصيل القضية دي ونفكك الروايات المختلفة عشان نفهم كيف اللي بدأ كحادث مأساوي تحول لجريمة قتل بشعة. والخيط الأول اللي بنبدأ منه واضح جدا من تقارير الشرطة الأولية، هو مسرح الجريمة نفسه. للوهلة الأولى ممكن يبدو بسيط، يعني جسد على جانب الطريق، آثار إطارات وبس. لكن هذه البساطة هي اللي تثير الشكوك. التفاصيل الصغيرة اللي وثقها الطبيب الشرعي هي اللي غيرت مسار القضية بالكامل. طيب خلينا نبدأ من هناك، من مسرح الجريمة. أول تقرير للشرطة بيوصف المكان خارج المدينة على طريق شبه مهجور. الضحية اسمه عزيز، شاب عمره 29 سنة، عنده ورشة طلاء سيارات وناجح بشغله، ومتزوج من سيدة أكبر منه ب10 سنوات، رشيدة. لحد هنا كل شيء طبيعي، لكن لما نفتح ملف التشريح الطبي في تفصيلة صغيرة غيرت كل شيء. بيتماشى مع فكرة حادث الدهس، لكن النقطة المحورية واللي هي غريبة جدا هي وضعية جسم عزيز لحظة الاصطدام. التقرير بيقول إنه ما كان واقف أو ماشي، لا، كان بوضعية تشبه الجلوس أو الانحناء، كأنه كان متكور على نفسه. هذه الوضعية اللي المحققين بيسموها أحيانا وضعية دفاعية تعتبر علامة حمراء كبيرة. شو يعني هالكلام عملياً؟ كيف ممكن معلومة صغيرة زي دي تغير نظرة المحققين للقضية كلها؟ بتغيرها بشكل جذري. هذه الوضعية مستحيل تكون لشخص تفاجأ بسيارة وهو بيقطع الشارع. هي بتشير إنه كان عارف بالخطر اللي جاي عليه. يعني في عدة سيناريوهات محتملة. يمكن كان بيتكلم مع السائق وهو جالس على حافة الطريق، أو يمكن كان في شجار ووقعوا على الأرض قبل لحظات من الدهس. بكل الأحوال الفرضية تحولت من حادث عشوائي إلى مواجهة انتهت بالقتل. وهذا بيفتح الباب على كل الاحتمالات. وفعلاً لما المحققين انتقلوا يستجوبوا العائلة، الملفات اللي بين إيدينا امتلأت بالتوتر. أول شهادة موثقة كانت من والدة عزيز، وكانت بصراحة غريبة جداً. ما ترددت لحظة واحدة ووجهت أصابع الاتهام مباشرة لزوجته رشيدة. والغريب مش بس الاتهام، لا، طبيعة الاتهام نفسه. حسب محاضر التحقيق، الأم ادعت أنه رشيدة استخدمت السحر عشان تتزوج ابنها، وأنها كانت سبب عذابه. طيب، في تحقيق جنائي بيعتمد على الأدلة المادية، كيف بيتعامل المحققون مع اتهام زي ده؟ هل بيتجاهلوه ببساطة؟ سؤال ممتاز. هم طبعا بيتجاهلوه كدليل مادي، يعني ما فيك تثبت السحر بمختبر جنائي، لكنهم ما بيتجاهلوا الدافع اللي ورا الاتهام. المحققين الخبراء بيشوفوا الادعاءات دي كمؤشر على عمق الصراع العائلي. الأم هنا ما بتقدم دليل على جريمة، هي بتكشف للمحققين عن وجود عداء وكراهية شديدة لرشيدة. يعني العلاقة بينهم كانت سامة، وهذا بحد ذاته خيط مهم جدا للتحقيق. وفي المقابل رشيدة كانت هادية ومنطقية جدا في ردها، نفت كل شيء بشكل قاطع، والأهم قدمت دليل قويا يدعم براءتها. أكدت إنها كانت في البيت وقت وقوع حادث، وكاميرات المراقبة في بيتهم أثبتت كلامها. يعني عندها حجة غياب قوية جدا. وهنا التناقض واضح. من جهة اتهامات عاطفية بدون أي دليل من الأم، ومن جهة ثانية حجة غياب مادية وقوية من الزوجة. وفوق كل هذا، رشيدة اللي بتشتغل بشركة تأمين كانت هي اللي بتبعت زباين لورشة زوجها، يعني هي كانت جزء أساسي من نجاحه المالي. منطقياً دافعها لقتله يبدو ضعيف جداً. ليه ممكن تدمر مصدر الثروة اللي هي ساهمت في بنائه؟ لكنها أضافت معلومة مهمة، قالت إن عزيز كان عنده موعد مع شخص عشان يشتري سيارة بهداك المساء، وهذا فتح خط تحقيق جديد. لكن سرعان ما رجع التركيز للعائلة مرة ثانية مع دخول شخص جديد على خط التحقيق، شقيق عزيز خالد. في البداية شهادة خالد بالملف كانت كأنها صدى لكلام والدته. كرر نفس الاتهامات ضد رشيدة وركز على فارق السن وموضوع السحر المزعوم. لكن سلوكه اللي صار بعدين
هو اللي كشف دوافعه الحقيقية. فعلا، تقرير التحقيق بيوثق حدث صار بعد أيام قليلة من الدفن، وهذا اللي غير مسار القضية بالكامل. خالد ووالدته راحوا على بيت رشيدة، مش عشان يعزوا، لا، عشان يطالبوا بحصتهم في الميراث فوراً. التقرير بيوصف الأجواء بالمشحونة جداً جداً. هذا التحول من الحزن للمطالبة بالمال بهذه السرعة، هل هو أمر شائع؟ هو مش بس شائع، هو اللي بيسموه بعلم الجريمة المؤشر السلوكي الأحمر الأول. السرعة غير الطبيعية في المطالبة بالميراث حتى قبل ما تخلص فترة الحداد بتتجاوز مجرد الجشع. هي بتعكس شعور عميق بالاستحقاق، وإن وفاة الأخ هي فرصة مالية لازم يتم اقتناصها. هذا التحول بيخلي خالد شخص مهم جدا للتحقيق. الدافع المادي صار واضح وملموس. والمواجهة صارت أسوأ لما رشيدة خبرتهم بحقيقة قانونية ما كانوا بيعرفوها. الورشة، اللي هي أهم شيء كان بيطمع فيه خالد، مسجلة قانونياً باسمها هي، مش باسم عزيز. هون التقرير بيذكر إنه خالد فقد صوابه تماماً. هذه كانت الصدمة الثانية لإله. هو كان مفكر إنه كل شيء باسم أخوه وإنه رح يورث جزء كبير. خسارته للمحل ما كانت مجرد خيبة أمل مالية، كانت الشرارة اللي أشعلت صراع مفتوح ومباشر مع رشيدة. في بداية التحقيق كانت الزوجة هي المشتبه فيها بنظر العائلة. الآن صار الشقيق هو اللي عنده دافع واضح وقوي. وهنا في وسط كل هذا الصراع، رشيدة رمت بقنبلة ثانية قلبت الموازين تماماً. فيه محضر رسمي بالملف بيوثق اللي قالته لإلهم. أخبرتهم إنها حامل بطفل من عزيز. قانونياً هذا بيغير كل شيء معادلة الميراث، صح؟ بغيرها بالكامل. القانون واضح، بيتم تجميد كل إجراءات تقسيم الميراث حتى ولادة الطفل، ومصير الميراث بيعتمد على جنس المولود. إذا كان ذكر فهو بيصير الوريث الأساسي، وحصة العم يعني خالد بتكون شبه معدومة. هذا الخبر ما كان مجرد مفاجأة، كان ضربة قاضية لخطط خالد المالية. الباب اتسكر في وجهه تماماً. وكيف كانت ردة فعله؟ هنا بنشوف التصعيد الخطير. لما شخص عنده جشع شديد بينحرم من شيء بيعتقد إنه حقه، غالباً بينتقل من الكلام للعدوان المباشر، وهذا بالضبط اللي صار. سلوك خالد تحول من الطمع إلى الهوس. ما عاد بيسعى للمال وبس، صار يشوف رشيدة وطفلها اللي لسه ما انولد كعقبة لازم يتخلص منها. وهذا موثق كمان. التقارير التالية فيها شهادات من زملاء رشيدة في شركة التأمين، شهدوا أنه خالد صار يلاحقها لمكان عملها ويوجه لها تهديدات صريحة قدام الكل. الموضوع ما عاد خلاف عائلي، صار ترهيب ومضايقات علنية. حياتها صارت في خطر حقيقي. اللي بيعمله خالد هنا هو محاولة يائسة لاستعادة السيطرة على موقف حاسس إنه أفلت من إيده. التهديدات والملاحقة هي طريقته عشان يظهر القوة ويحاول يخوفها، لكن في الحقيقة كل خطوة عدائية كان بيعملها كانت بتتسجل ضده وبتبني ملف عند الشرطة بيوثق نواياه تصعيده الخطير. رشيدة خافت على حياتها وحياة جنينها، وأخذت قرار جذري. قدمت طلب نقل من فرع عملها في الدار البيضاء، وغادرت المدينة سراً لتعيش عند أقاربها في مدينة مكناس. لكن هذا ما وقف خالد. وهذا بيأكد مستوى الهوس اللي وصله. الموضوع ما عاد خلاف على ميراث، صار مهمة شخصية عنده. حقيقة إنه بدأ رحلة بحث محمومة عنها، بيسأل في مكان عملها القديم، بيراقب بيت والدتها. هذا كله بيظهر إنه عنده نية مبيتة، ما كان رح يتقبل الهزيمة. القصة بتاخد منحى مرعب أكثر. بعد أشهر رشيدة ولدت في مستشفى بمكناس، والمفاجأة إنه خالد بيظهر في غرفتها. اللي صدمني هو تفاصيل هذه الزيارة زي ما روتها رشيدة. بتقول إنه دخل بهدوء، نظر للطفل، وبعدين قرب وباس المولود على جبينه وطلع بدون ما يحكي ولا كلمة. هذا الهدوء مخيف أكثر من الصراخ. هذا السلوك يعرف أحياناً بالهدوء المفترس، هو تكتيك لإخفاء النوايا الحقيقية وخداع الضحية، ويمكن تكون كمان لحظة تأكيد أخيرة لهدفه. لما شاف الطفل الوريث اللي حرمه من كل شيء، يمكن ترسخت عنده فكرة إنه لازم يزيله هو وأمه. على الأغلب هو ما راح عشان يندم أو يتصالح، راح عشان يستطلع ويخطط للمرحلة النهائية. وهذا بيقودنا للمشهد الأخير المروع على الطريق السريع. بعد أيام من هي الزيارة، رشيدة كانت راجعة على الدار البيضاء بالسيارة مع والدتها وابن خالتها، وفجأة لاحظوا سيارة بتلاحقهم.
كانت سيارة خالد. التقرير بيوصف كيف حاول ابن خالتها يهرب منه، لكنه استمر يلاحقهم بسرعة جنونية. وهنا نيته صارت واضحة تماماً، ما كانت صدفة. أبداً. وفجأة كان خالد تجاوزهم، وبعدين ضغط على فرامل سيارته بقوة قدامهم مباشرة. ابن خالد رشيدة فقد السيطرة على السيارة وانقلبت فيهم عدة مرات. تقرير الحادث واضح تماماً في استنتاجه. هذه المناورة كانت متعمدة ومخطط لها لتسبب حادث مميت. ما كانتش حادث، كانت محاولة قتل مباشرة وفاشلة. كانت خطته الأخيرة واليائسة. بعدما فشل في الترهيب، انتقل لمحاولة الإزالة الجسدية. حقيقة أنه لاحقهم من مدينة لمدينة ثانية، ونفذ هذه المناورة القاتلة على طريق سريع بتؤكد وجود سبق إصرار وترصد. ما عاد فيه أي شك أنه كان ناوي يقتلهم كلهم. السؤال الوحيد اللي بقي عند الشرطة هو: إذا كان مستعد يقتلهم، فهل هو نفس الشخص اللي قتل أخوه؟ النهاية المأساوية للقصة جت بعد 3 أيام بس من الحادث ده. الشرطة تلقت بلاغ ووجدت خالد منتحر في محله التجاري، لكنه ترك وراه الدليل القاطع اللي ربط كل الخيوط ببعضها. ترك رسالة اعتراف بأقرأ لكم جملة منها زي ما وردت في الملف: أنا من قتل أخي من أجل المال، لكن ضميري لم يتركني أرتاح. كنت أنوي تصفيتها هي الأخرى، لكن لم يكتب لها ذلك. الشرطة بعدين طابقت آثار الإطارات اللي لقوها في مسرح جريمة عزيز مع إطارات سيارة خالد، وتطابقت بشكل كامل. اعترافه أغلق دائرة الجريمة بشكل نهائي. قصة مروعة بكل المقاييس. بدأت باللي بدأ كأنه حادث سير غامض وعشوائي، وانتهت بكشفها عن صراع عائلي مدمر. الجشع طغى على كل الروابط الإنسانية وحول أخ لقاتل. إنها تذكير قاسي بأن الخطر الأكبر ممكن ما يجي من غريب في الظلام، بل أحياناً من أقرب الناس إلنا. الصراع على الميراث للأسف دافع متكرر في جرائم عائلية كثيرة حول العالم. الاعتراف بيغلق القضية قانونياً، لكنه بيترك سؤال أعمق في الذهن. بالضبط. السؤال ما عاد مين اللي عملها، صار كيف ممكن إنسان يوصل لهذه النقطة؟ في أي لحظة بالضبط ممكن الجشع يمحو بالكامل مشاعر الأخوة والمحبة ويحول الإنسان لقاتل؟ متى بيموت الأخ اللي بداخله وبيولد القاتل؟